الشيء من خلال المجهودات ديالك؟ بطبيعة الحال كتحس براسك proud، كتحس براسك شي حاجة جبتيها بدراعك، فرحان بها، صافي. باش كتنصحي الدراري اللي مقبلين على الدورة الاستدراكيه؟ يخدموا هادشي اللي بقى، يركزوا على المواد اللي ما جابوش فيهم مزيان، ويكون خير ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، هذا يوم تاريخي بالنسبة ليا، اليوم ديال النجاح ديالي. شعبة علوم فيزيائيه، الميزة مستحسن. الحمد لله، داك الجهد ما مشاش هباء منثورا، والحمد لله رب العالمين، والله يسرنا في المسيرة الدراسية ان شاء الله. كاين الاجواء جد فرحه الحمد لله، والدراري كاع ناجحين كما حنا الحمد لله. وانا تندير الشكر هذا للاطر الادارية وتا الجهة الحمد لله، وتا الوطني تا هو راه كان داز بسلامه الحمد لله، وكل شيء كان هو هذاك. وجازي الشكر حتى الوالدة ديالي. اجي اجي. ايوا انا فرحانة بالدراري وولدي وصافي. هادشي كلشي، هاد الوليدات كلشي بقاو فيا، لا اللي ما نجحوا ان شاء الله ينجحوا وصافي. بنقول لكم بلا شعور لا يوصف، انا وتكون ناجح حبابك حداك وناجح صحاباتك معاك، شعور فعلا ما يتصفش، على انه تدبيت كاع البكيه تخرج ليك وداركم فرحانين معاك. وتنقول الاسف الشديد لدوك اللي ما دازوش. شي حاجة فوق فرحه، اشناهي شي حاجة اللي فوق فرحه؟ طيارة. المشكل في التعاون بالنسبة ليه هو يا بسلامته، ما كي قلتي تيدوز العام كلهم تتبغي وليدات ينجحوا، تيدوز العام السويعات والفياق بكري ولا اله الا الله، لا اله الا الله. باش كتنصحي يعني الشباب اللي غادي يعاودوا؟ الله يهديهم والله يوفقهم والله ينجحهم يا كريم يا رحيم. تنتمنى لهم النجاح ان شاء الله، والله يهدي هاد الناس حتى هما، راه تبارك الله نسبه الاستدراكيه اكثر من نسبه الناجحين. الله يهديهم الله يوفقهم، الله يوفقهم يا رحيم. ما كدير واحد المجهود وكتمنى انك مراد المجهود يكون واحد نجاح. المهم الحمد لله حنا حققناه، واخا كاينين ناس مساكن يسالوا ما جابوش، والحمد لله انهم يديروا مجهودهم، حيت الضرب ما كيعرفش واش كاين الخير، يديروا مجهودهم وغادي يجيبوه ان شاء الله من بعد. انا خرج علي هذوك المصححين ودمروني. فشلتي فيها؟ l'anglais. بالنسبة للمواد الاخرين؟ المواد الاخرين مزيانه. فقط يعني المشكل صافي، المشكل في التصحيح. شنو هي الكلمة اللي ممكن توجهها لهذا المصحح؟ المصححين عاودوا يجيروا معنا مزيانه. فرحانة بالنجاح ديالي وبالنجاح ديال الزملاء ديالي في القسم، وتنتمنى التوفيق للجميع، لجميع المستدركين يديروا اليقين في الله، وراه كاين امل، كاين امل غير يخدموا وراه غادي ينجحوا ان شاء الله. وليدات واخا ما كملاتش الفرحة، ما نجحوش معنا شي دراري صحابنا، ولكن الحمد لله ونشكروا هذا الهدف اللي كنا تنتسناو من شحال هادي راه حققناه وصافي. هذا هو.